طول وقت المرض وانت ما تتمتع بطلعة مع أصدقائك ولا تقدر تنجز عملك بنفس المجهود. لكن هربيون بيغير الوضع. هربيون دواء فعال اللي بيشارك في مباراة ضد السعال بداخل جسمك بفريق مكون من 4 مكونات طبيعية: زهرة الحقل، الزعتر، العرقسوس، اليانسون، بمواجهة السعال الرطب المصحوب بالبلغم والكحة المصاحبة للتدخين. تناول هربيون يجعل نتيجة المباراة لصالحك. هربيون متوفر في جميع صيدليات المملكة.